بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل البارت الثاني. البارت الثاني يحكي لي على الفيزيكال بروبرتيز مال البروتين والكيميكال بروبرتيز مال البروتين، وايضا يحكي لي اذا صار خلل بوظيفة البروتين فشنو الامراض الناتجة. تمام. اول شغلة الفيزيكال بروبرتيز مال البروتين 8 نقاط. الفيزيكال بروبرتيز مال البروتين هي عبارة عن 8 نقاط. اولا النقطة الاولى اللي هي contains carbon. النقطة الأولى contains carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen and a small amount of sulfur. مثل ما نعرف أنه الأحماض البروتين تحتوي الأحماض الأمينية، ونعرف التركيب مال الأحماض الأمينية، فإذن العناصر كلها موجود فيه. ثانيا composed of amino acid that are linked together by peptide bond. واضحة. act as catalysts مثل ما ذكرنا بوظيفته. act as catalysts enzymes that speed up the rate of chemical reaction. واضح ذكرناه سابقا. provide structural support for cell. أيضا واضح. transport substances across the cell membrane. واضح. provide defense mechanism against pathogen مثل antibodies و respond to chemical stimuli. يستجاب للتحفيز الكيميائي و secrets hormone. 8 نقاط physical properties واضحة ما يحتاج أي شيء. نيجي هسه to determine molecular nature لتحديد الطبيعة الجزيئية مالته. In order to determine molecular nature, to determine the nature of the molecular and ionic species that are present in aqueous solution at different pH, we make use of the Henderson-Hasselbalch equation. راح نستخدم المعادلة مال هاندرسون-هاسلبولت equation على مود نحدد طبيعة الأنواع الأيونية أو الجزيئية الموجودة في المحلول المائي. المعادلة تقول pKa يساوي لك PS زائد لوج تركيز الحامض اللي هو HA على تركيز الأيون، ممكن يكون H ممكن يكون OH. isoelectric point تعريف نقطة التعادل الكهربائية المتناظرة. يقول لك the negatively and positively charged molecular species are present in equal concentration. يقول لك الأنواع الجزيئية المشحونة بشحنة سالبة والمشحونة بشحنة موجبة تكون موجودة في محلول متساوي التركيز. This behavior هذا السلوك is general for simple difunctional amino acid. هذا السلوك هو شائع بيمن بالأحماض الأمينية البسيطة اللي هي difunctional. نيجي هسه electrophorese يعني الكهربائية. فالتكنيك نستخدمه. The distribution of charged species in a sample can be shown experimentally by observing the movement of solute molecules in an electric field. يقول لك التوزيع مال الأنواع المشحونة في عينة ممكن أن تشاهد عمليا من خلال ملاحظة حركة جزيئات المذاب بخلال المجال الكهربائي من خلال using the technique. هاي التكنيك نسميها electrophoresis. The distribution of charged species in a sample can be shown experimentally by observing the movement of solute molecules in an electric field. هذا الالكتريك فيلد، هذا الكاثود متعادل وهذا انود متعادل، وهذا الايونيك ماتريكس قالب الايون، عندي طاقة ونشتغل عليه. هذا السامبل. فاحنا نقدر نعرف الديستريبيوشن مال التشارجد سبيشيز للانواع المشحونة من خلال ملاحظة شنو؟ من خلال ملاحظة المولكيول مال السوليوت، الجزيئات مال المذاب، الحركة مالتها. chemical properties. هسه عندنا denaturation. تعريف الديناتوريشن يعني شنو denaturation؟ طبيعة البروتين تتغير إلى طبيعة غير طبيعته الأصلية. is a process in which a protein or a nucleic acid lose the quaternary structure, tertiary structure and secondary structure which is present in their native state. نجي by application of some external stress or compound. يقول لك هي فد عملية البروتينات أو الأحماض النووية تفقد الستراكشر مالتها هذا الأصلي النيتيف ستيت مالتها من خلال تطبيق جهد خارجي قوي أو مركبات معينة مثل strong acid or base مثل concentrated inorganic salt ملح غير عضوي مركز anorganic solvent مذيب عضوي مثل الكحول الكلوروفورم وراديشن مثل الهيت. Example of denaturation that occur in our living.
أمثلة بالdenaturation مثل denaturation of human hair. denaturation اللي يصير بشعر الإنسان. The extent to which fatty acid oxygenases are activated in the normal epidermis is not known. يقول لك المدى اللي الحوامض الدهنية يصير بها أكسجة وتتفاعل بالنورمال epidermis هو غير معروف. هاي على denaturation. In cooking eggs, in cooking food، هاي خب معروف يما نحوله من الراني للسولد ويما نطهي الطعام يصير more digestible. الميلك إذا عفت المدة standing واحدة ايش راح يصير solid cured يتخثر. فعل البكتيريا أو يتكون form lactic acid أو protonates a carboxylate group يتكون لي أو becomes isoelectric أو coagulates into salt cured أو يصير يتخثر إلى salt cured. A proteopathy مصطلح. A proteopathy refers to a class of disease in which certain proteins become structurally abnormal. هو يشير إلى صنف من الأمراض اللي البروتين تركيبة البروتين بها تصير abnormal مو طبيعية and thereby disrupt the function of cells وبذلك ايش راح يصير؟ راح تدمر الوظيفة مال الخلية tissues and organs of the body. In this misfolded state بهاي الحالة اللي هي خطأ the proteins can become toxic in some way or lose their normal function. ممكن يكون سام في بعض الأحيان وبعض الأحيان يفقد وظيفته الطبيعية. They include such disease مثل الزهايمر مشهور مرض النسيان أو باركنسون ديزيز. باركنسون ديزيز هو مرض الرعاش ويفقد الإنسان القدرة على التحرك يعني حركة العضلات يفقد القدرة على التحكم بالعضلات ويفقد القدرة على التكلم أيضا. Prion disease هو عبارة عن مرض أيضا من ذني. Type 2 diabetes مرض داء السكري. amyloidosis اللي هو داء النشويات نفس باركنسون والزهايمر بس فرق البروتينات تشتغل. and wide range of other disorders ومدى كبير من disorders. هسه نجي نعرف إلى البروتين الأميلويدز والبيريان والشابيرون. Some important definition. الأميلويدز اللي هي النشويات they are insoluble fibrous protein aggregates. هي عبارة عن تجمعات بروتينية ليفية fibrous غير ذائبة. Sharing specific structural traits. تشارك فيما بينها صفات بالتركيبة مالتها مميزة. البيريان is a unique type of infectious agents. هو عبارة عن نوع فريد من العوامل المعدية as it's made only of a protein مصنوع من البروتين. أذن يمن يتكون عندي يعني صار خطر توكسيك بالجسم راح يصير عندي أمراض. الشابيرونز proteins that have particularly complicated or unstable يكون كلش معقد البروتين or unstable غير مستقر. Conformation sometimes تشكل في بعض الأحيان have difficulty achieving their native state بشكل صعوبة جدا نقدر نرجعه their native state الحالة الطبيعية. misfolded protein يعطينا بعض الأمثلة. يقول لك accumulation of misfolded protein هذا التجمع الهاي البروتينات تصير اللي هي كل واحد وأنواعها مثل عندي الأميلويد بي عندي التاو بروتين عندي الألفا سينكولين وعندي البيريانز وعندي الترانس ثايرتين. تمام. Accumulation of misfolded protein can cause amyloid disease. The most prevalent one is Alzheimer's disease. إذا ذني كلهن نخزنهن بخانة اسمها الأمراض الأميلويد. أمراض الأميلويد مثل الزهايمر disease مثل Parkinson's disease and Huntington's disease و have similar amyloid origin أيضا. These disease can be sporadic or familial. ممكن تكون مجتمعة وممكن تكون متفرقة. يعني ممكن يكون عنده زهايمر وعنده باركنسون وممكن لا. The risk of getting any of this disease increases dramatically with age. يقول لك المخاطر بامتلاك أي واحد من هاي الديزيز الأمراض ترتفع بمرور العمر. مثل عندنا الزهايمر إذا صار عندي aggregation misfolding aggregation بيا بروتينين بالبروتين الأميلويد بيتا والتاو بروتين. الباركنسون إذا صار عندي misfolded بروتين بيمن بالأميلويد بالتاو بروتين وبالألفا سينكولين. أما بالنسبة إلى المات كاو مرض جنون البقر
يصير عندي اذا صار عندي misfolding aggregation بيا بروتينين اللي هن تاو بروتين والبيرينز. تمام، هاي حفظ كلش مهم. نيجي الزهايمر ديزيز يشرح لك عنه شي يصير. الزهايمر ديزيز has been identified as a protein misfolding disease. هو مرض بسبب المسفولدنج بالبروتين، بده يصير الملء الخطأ للبروتين due to the accumulation of abnormally folded amyloid beta protein in the brain of Alzheimer patients. بسبب التجمع الخاطئ والغير الطبيعي علما للبروتين هذا الاميلويد بيتا بالبرين. Alzheimer disease is also considered a tauopathy due to abnormal aggregation of the tau protein. أيضا نسميه التاوباثي بسبب تجمع الخاطئ والغير الطبيعي علما للتاو بروتين. احنا قلنا ذاك اللي هو الاميلويد بيتا يتجمع بالدماغ، هذا وين يتجمع؟ هي عبارة التاو بروتين مايكروتيوبيول اسوشيتد بروتين، عبارة عن بروتين مرتبط بالأنابيب الدقيقة، نبيبات الدقيقة expressed in neurons، موجود وين؟ بالخلايا العصبية that normally acts to stabilize microtubules in the cell cytoskeleton. اللي شنو هو يسوي لي الستابلايز المن، يخلي لي stabilizing للمايكروتيوبلز بالسيل سايتوسكليتون. شوف هنا شو نلاحظ؟ نلاحظ التجمع مالته بشكل غير طبيعي، فبالتالي الخلية العصبية تموت ويصير عندي زهايمر. اذا الزهايمر هنا هو عبارة عن مرض نتيجته شنو؟ يصنف ضمن الاميلويد ديزيز وبروتين مسفولدنج اجريجيشن، يا هن التاو الاول اللي هو الاميلويد بيتا وين يتجمع بالدماغ، والثاني اللي هو تاو بروتين يتجمع وين؟ على الخلايا العصبيه. misfolding is non-neurological disease. misfolding in non. هسه ذنيك كانن خلايا كانن امراض خاصه بالسنترال نيرفس سيستم، جهاز عصبي. هسه نشوف الامراض الخاصه بالجهاز العصبي. A protein aggregation disease are not exclusive to the central nervous system. تجمع البروتينات هي مو بس محصورة بالcentral nervous system. They can also appear in a peripheral tissue. ممكن أن تظهر ببقية أنحاء الجسم. مثل type 2 diabetes, inherited cataracts، التحادث الوراثي، مرض اسمه التحادث الوراثي، مرض داء السكر الثاني، some form of atherosclerosis، وبعض أشكال من التصلب الشرايين، hemodialysis related disorders أو الاضطرابات المتعلقة بمرض غسل الكلى، and short chain amyloidosis، وهذا أيضا داء النشويات بس هنا سلسلة مالته صغيرة، among many others. وأيضا أذني بيناتهم كلهن all these diseases have in common the expression of a protein outside its normal context. يقول لك جميع هذه الأمراض هي تشترك في ظهور البروتين خارج طبيعته، نجي outside its normal context leading to an irreversible change into sticky conformation، اللي يؤدي إلى تجمع البروتين على شكل لزج أو ما نقدر نرجعه لطبيعته. نجي rich in beta sheets اللي هو يكون غني beta sheets that make the protein molecule interact with each other. فهذا البروتينات هو شنو يسبب هذا الامراض؟ البروتينات تتجمع بيناتها بسبب وجود اوراق من بيتا. هاي اوراق بيتا تساعد البروتين على التجمع وتمنحه لزوجه، فيمن يتجمعن هاي البروتينات ويصير مثل تقريبا كواجوليتس، مثل الخثره البروتينيه، فبالتالي نتيجتها هاي الامراض. مثلا عندنا بالتايب 2 دايبيتيز، هاي الخثره البروتينيه راح تتجمع بالبنكرياس، راح تسوي لي دمج الاوتر بيرير مال البنكرياس. هاي شوف يمن، فبالتالي راح تعيق لي، راح تسوي لي hindering the production of the insulin، تعيق لي انتاج الانسولين. تمام. People with adult onset type 2 diabetes typically exhibit misfolded insoluble protein aggregates in their pancreas. يقول لك الناس اللي بيهم هذا المرض من التايب 2 diabetes، داء السكر تايب 2، هم دا يصير عندهم تجمع غير طبيعي بالبروتين من البروتين بالبنكرياس. نتيجة لذلك these aggregates، هذه التجمعات damage the membrane، تدمر لك الممبرين الاوتر barrier of certain pancreatic cell، فبالتالي ايش حيصير عندي؟ راح تعيق لي انتاج الانسولين، فيصير عندي داء السكري، احتاج انه اقوم اضرب ابر انسولين عمده اوازن المعادله مالته. There is evidence that an important step is the action of intermediately misfolded and aggregated protein.
يقول لك اكو دليل انه اذا كان البروتينات intermediately وسيطة فمو ذاك الدمج اللي حيصير، بس اذا كانت extensively بشكل واسع منتشرة حيصير دمج كلش قوي. Such results suggest that the transition from an intermediately aggregate a protein to a more extensively aggregated protein plays an important role in the progression of type 2 diabetes. لما تنتقل البروتينات المتجمعة الوسيطة إلى بروتينات يعني متجمعة aggregated بشكل extensively أكثر وأوسع، ايش راح يصير؟ هذا يدل على تقدم البروجريشن مال التايب 2 دايبيتيز، وبالتالي راح أعاني من مشاكل كثيرة. هاي بالنسبة للمحاضرة الرابعة كملناها. أي سؤال أو استفسار إذا شفتوا شيء غلط بالشرح أو شيء ما فهمتوه بالشرح راسلوني المعرف مالتي مرز 2000 بالجروب العام مال ابن سينا، وإن شاء الله بس أشوفها أجاوبكم. مع السلامة.